بيكم في قناة إلي وإيلك كل اللي هيعجبك. أنا جنى. أنا رقية. النهاردة هنعمل تحدي جامد جدا، تحدي الباربيكيو اللي كلنا بنحبه. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وشير وكومنت وترنوا الإشعارات عشان يجيلكم كل جديد. ويلا نبدأ. مستعدة. النهارده تحدي اول واحد هياكل، اكتر واحد هياكل هو اللي فاز. اكل لذيذ جدا. الحاجات دي لازم تاكلوها كتير عشان مفيدة جدا. السلطة لازم يوميا. والمية تاكلوها 8 مرات في اليوم، 8 مرات في اليوم، أو اسمه ده، أو تاكلوا زيادة عن كده. لازم أشرب مية عشان مش قادرة. احنا جايين شبعانين فأكيد التحدي هيكون صعب. صراحة لذيذ جدا. هناكل حاجة غير الكفتة بقى. اوكي. الفراخ دي أساسية في حياتكم، لازم تاكلوها. قوية وتقويكم ويخلي عندكم فيتامينات. أكل ما أقولكمش طعمه جميل جدا. بقول لكم اللي عنده منكم اللي عنده نقص فيتامين سي ياكل برتقال كتير، وهيكون عنده فيتامينات اكتر من فيتامين سي كتير. والطماطم حلوة للأطفال. الطماطم حلوة للأطفال عشان خدودك، يعني مش مهم تعملي رجوجو، هي الطماطم بتحمر الخدود كتير. والخيار معرفش فائدته بصراحة، بس هو بصراحة يعني مفيد جدا ولذيذ للأطفال. وأنا عارفة إن كله بيحبه، إن هو تيست جدا وديليشس، وبينعم البشرة. وفي المسكات أكيد بنحطه، فهو مفيد. والزبادي بيتعمل بيه ويتاكل وبيقوي العظام. يا رب الفيديو يعجبكم ان شاء الله. والبصل مفيد جدا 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 عشان احنا كده حاطينه في السلطة. أنا انسحبت يا جماعة. مش هنسحب دلوقتي يا جماعة عشان الأكل طعمه لذيذ جدا جدا. مش قادرين نمشي عنه مع اننا شبعانين، بس يعني مش عارفين بصراحة. خلاص هنسحب. انت قلتي لسه مش هتنسحبي دلوقتي.
خلاص بقى يا جماعة انا اللي فاز. ان شاء الله الفيديو عجبكم وكل النصائح، وهنعمل لكم فيديو جديد مع اصحابنا وهيكون جميل جدا. ما تنسوش اللايك وسبسكرايب وشير وكومنت والاشعارات عشان يجيلكم كل جديد. والفوائد اللي انا قلتها لكم دي حقيقيه والله العظيم ما بكذب عليكم. والفواكه والخضروات بتقوي العظام وهتخليكم لما تكبروا ان شاء الله تكونوا كويسين وباحسن صحه. ومع السلامه، باي.